احنا سولفنا وياك هواي. لا، بخدمتك. هو ما عندي بخدمتي شيء. شنو سويت لي بخدمتي؟ مو قناتك اتزوج. تتزوج؟ اي والله، رحت قدمت على مرة ما اعطوني، انا جيتك. وين قدمت؟ بالرعايه؟ لا، على مرة. لا انت. حياك الله. ابو فلاح، شلونك؟ يحفظك ويسلمك. صحتك، عافيتك. شلونك؟ الحمد لله بخير. احنا ما نسألك شلون الامور، الامور زينة لان واضح من كرشك. انت اصلا قاعد بالايجار واخذت الثانية؟ اي. ايه، انت المفروض حتى رعاية ما يطلعون لك. المحترم، شنو شغلك هسه انت هنا؟ سمكري. سمكري. اي، انت كيف هاي تنقلب سيارة تندعم؟ حج مو. شكلك ما يوحي انه 30 سنة. ها، اصغر؟ هذا القصد، لا اكبر. اه. اي. قاعد انت تشوفه. اكبر، اي اكبر. شنو انا اشوف بالطب العدلي. شغلك ابو مناف انت بالايام العادية؟ انا موظف. اي، مو موظف وين يعني؟ بالضريبه. بالضريبه. اي. اها. إي نعم. الله يوفقك ويعزك. طول عمرك استاذ. هسه شنو اخذت؟ خلنا ندفع لك. لا. لا، مو جماعة الضريبة ما عندهم، كل واحد عمارتين وسيارة. المفروض هسه بعدك بداية شبابك، المفروض جسم رشيق وشباب، هذا بسبب اكل لحم الهوش لو الغنم. ادري شنو شلونك؟ البيت واقع، الشارع مفلش، هو وضعه تعبان. اي والله. السنون طايحة، كلش. النظر ماكو. ماكو، اي والله. ها؟ سكر، ضغط. السكر ضاربه، الضغط معلق، بعد شنو شلون؟